السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم جيده. ومرحبا بخوتي وخواتاتي اللي كيشاهدوا لي هذا الفيديو تاوعي، شكرا لكم بزاف. المهم اخواتاتي العزاز، الهلا يخطيكم عليا. واليوم انا غنشارك معكم التوق ديال التنبات ديال الحصيره. هانتوما كتشوفوا معايا راه العقيق المهرس كيجي هكايا هاد الشكل، كيجي زوين وما كيهز لا عقيق لا والو، كيجي حلو، خدمة حلوة بسيطة وزوينه. ها انتم انا غنشارك معاكم كيفاش غنبدا معاكم النوب الاولى. هنايا هادشي كيدوز بالحساب تماما، كنخلي خط ما بين هاد الفريميجات كما كنقولوا هاد الشكل على شكل فريميجه، هاد المثلث. خاصنا ضروري باش ما بدينا باش نكملوا الحساب. هادشي اللي كاين. انا غنبدا معكم بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هانتوما دابا في الاول غندير حبه وحده ديال العقيق، ها هي كتشوفوا معايا، ونتمنى يكون واضح لكم في الكاميرا وتشوفوا معايا. هانتوما البنات، انا العقيق راه الخيط كنخدم به ولكن راه قرب يسالي، ماشي مشكل. انا عاد فكرت باش غادا نكمل معكم الجلابه، هذا الجزء الثالث. من طبيعة الحال انا حاطه لكم بداية ديال الثوق والقسمه هاد تاع الجلابه، هذه راها جلابه. المهم راه بحال القفطان بحال الجلابه، القسمة ديالها هو هنايا، شوفوا هي حد هنا، هذا رانا خادمه من هنا مقلوب. دابا ملي درت حبه ديال العقيق خاصني دابا ندير ثاني، ندير جوج هاد المرة. هانتوما شوفوا معايا، كنبقى غادا كونيبه كنزيد. نتوما الشكل اللي بغيتو ديروه في الحجم، داكشي كيبقى على حساب كل واحد والذوق ديالو. دابا انا درت جوج، المرة الثانية رانا غندير ثلاثة، كونيبه كنزيد، يعني بحال العوينات كنزيدو فيهم ديال الحساب تاع الراندا، كونيبه كتزيدو. دابا غندير ثلاثة البنات. هانتوما شوفوا معايا الخدمة كي دايرة، ونتمنى تستافدوا مني وتفهموني وتفهموا الخدمة ديالي. هانتوما البنات كونيبه كنزيد عقيقة باش هذوك الزواقه تاعنا تكون مواتيه. ها هما شوفوا، بديت بوحده وجوج ثلاثة، دابا غنزيد وحده اخرى حتى كندير ربعه العقيقات في النهاية. هانتوما غتشوفوا معايا راه كيبان لكم داكشي واضح والحجم نيشان. دابا غنزيد ربعه العقيقات. هانتوما هما ربعه العقيقات. راه كاين شي حبات ما كيدوزوش لنا في البرا، كنحيدوهم، كيكون فيهم ال défaut، كنعزلوهم. فين ما لقيتو شي حبه مغمض عويناتها بزاف صافي حيدوها البنات، ما تخليوهاش قد تغلط ليكم. دابا انا زلقت هنايا وحده، ها هما هي ثلاثة. هانتوما دابا انا درت ربعه الحبيبات. هانتوما شوفوا، دائما اللي لقيناها صغيرة تنحيدوها من العقيق، ما نخليوهاش باش مرة اخرى ما نهزوهاش. هانتوما شوفوا كي جات. ثاني غنزيد هنايا نحسب شحال خاصني نطلع السطر اللي غنطلع فيه. ها هو هنايا، ها وحده جوج ثلاثة، ها ربعه، شنو ربعه الغرزات باش تجينا ثاني الخدمة مقاده. ثاني غنهز وحيده. هانتوما واش كتجي الخدمة مقاده، راه ما حسبتوش راه ما يخرجش لكم الخدمة هي هذيك. هانتوما دابا انا درت معكم مع وحده، وانا ما غاداش نطول عليكم معكم فيديو. ان شاء الله هذا الفيديو راه يكون كامل مكمول فيه الجلابه كاملة، غتشوفوا معايا كاملة، ندير ليها الكورميط القدام، ندرس ليها الكميمات، كلشي غنوريه لكم ان شاء الله، حيت ما بغيتش نبقاكم ديما نحط لكم فيديو، والله ما فيديو واحد فيه كلشي باش تفهموا. اللي بغى شي حاجة غيفهمها صافي. هادشي اللي كاين. ها هما دابا درت حبه، دابا ندير جوج، دائما نبقاو على هاد الحساب. هانتوما شوفوا معايا راه جوج اثنان. هانتوما البنات نتمنى يعجبكم هاد الخدمة ديالي. والراندا راه زوينة ديال الحصيرة، هي المطلوبة وهي الموضة، خارجه على الموضة، راه كلشي خاصو كيبغيها، كتجي زوينة وانيقه في نفس الوقت. انا دابا خاصني ندير ثلاثة. هانتوما شوفوا معايا، انا خاصني نخدم دابا معكم ثلاثة الحبات حتى نكمل معكم هاد. الزواقه هما ثلاثة. دابا نزيد الرابعه. تمشيو الخدمة كي كتكون دايزه نيشان، ما فيها لا هادي ولا دي. هما دابا الخيط كمل ليا معاها قد قد. الخيط انا راه دايرة على 4 البنات باش يبقى داكشي خدمة زوينة تبقى صحيحه. هو الخيط راه شوية صعيب، ولكن كنديروه هنا على كندخلو على جوج وعاد كنثنيه الخيط باش يولي على 4، وكتبقى البرا راكبه ما كطيح ليا ما والو. ها نتوما البنات، يلا نخليكم معايا دابا حتى نركب الخيط. ها نتوما رانا قربت، بقات ليا غير هاد الوحيدة اللي باقا صافي. دابا نطلع الخيط من هنايا باش كاع نبقى ندير الرد، ندير الخيط ونرجعو. هانتوما دابا ندير جوج، دابا درت وحده. بالنسبة للمبتدئات انا شاركت معكم هذا الفيديو، بما اني عارف تبارك الله راه كيفهم بلا ما غير العين كيشوف الحاجة راه كيفهمها بلا ما كنكثر نشرحو ليه. دابا هاد الخدمة راه ضروري تتبعوا على حساب ديك الدقة تاع الرانده كديروا فوق منهم. دابا غادي نعاود ثاني 3، دائما كنبقاو نزيدو بالوحدة باش يعطونا نفس العبار. هاد العقيق شوية مهرس راه كيكون رقيق، خدمته شوية صعيبة، ولكن ملي كتخدموه راه كيجي كطلع حاجة غزاله وزوينه. هانتوما البنات انا دابا شاده يد لتحت باش نطلع بها البرا بلا ما نبقى نهزو ونحط في المرمى. هانتوما شو الخدمة كنزير عليها باش كيجي متقون وما يجيش كي يتهز ويتحط العقيق، يجي شاد راسو. اللي طاحت راه غنتبعها. دابا خاصني ضروري ندير هنا 4، انا دابا هنا عندي 3، نزيدو حيده. هانتوما شوفوا البنات، هانتوما احنا دابا سالينا هاد الطوق تاعنا، غتشوفوا معايا. نتمنى يكون واضح لكم في الكاميرا ويبان لكم مزيان. دابا غنثبت الخيط، نثبتو ضروري نثبتوه نحزموه باش ما يتحلش. والبرا راه غنخدمو نتكيسو عليها ديال المهرس، راه حيت رقيقه بزاف، الا تشرم داغي يعني داغي كيتهرسو، راه يخدم الواحد غير بالعقل. هانتوما شوفوا معايا التوقيجه. نتمنى يعجبكم وتديروا بحالو البنات، راه كيجي زويون. شوفوا كي جا هانتوما، نتمنى يجيكم واضح في الكاميرا. هذا هنايا هاد الملاقي القدام هذا غنهبطوه ان شاء الله من هنايا حتى هوايا غتشوفوا نشاركوا معاكم. وهاد القسمة راه ضروري، هاد القسمة تاع الجلابه هنايا كتكون هكا. هانتوما البنات هكايا غادا نصايب معاكم تاني هنايا، ولكن ما غاديش نطول عليكم فيديو هنا تاني، راه غندير ليه هنايا بحال هاد الشكل. صافي نتوما معايا تنشوفوا تنهبطوا الجلابه ونقادوها، ومن هذا الفيديو ان شاء الله يكون كامل مكمول معاكم. ها نتوما البنات كي جات الكورميطه تاعنا، راني كملت الجلابه راه جات غزاله، هانتوما كتشوفوا معايا. صافي هانتوما راه كتجي زوينة وانيقه، الزده ديالها ها هما نتوما شوفوا كي جا. راه دوزت لي هاد الشويكه من هنايا. هانتوما الدريس ان شاء الله ديال القب وديال الكميمات غادي نشاركو معاكم وتشوفوا معايا كي جا الدرس. الفيديو ان شاء الله الفيديو الماجي غنحط لكم الدرس. يلا بسلامه عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.